هلو هلو، طلبت هاي الأشياء من شي ان. وصيت هاي الفرش، هاي كلش ناعمة وزينة، هاي ال blush وهاي للايلاينر هم تفيد كلش، والباقي لل eye shadow. واخذت هذا ال palette بعدة اشياء، هسه افتح لكم اياه، شوية قوية. اي، فبيها مثلا هاي contour، هاي concealer، وهنا foundation، وهذولا blush، كلش حلو. اما هذا يخبل، جبته حتى اسوي ترند العيون. انتظروني اسوي لكم ترند العيون، اني اخر واحد يسوي ترند العيون. وهم وصيت على beauty blender، اني هواية استخدم، يعني بين فترة وفترة ابدل وحدة، كلش ناعمة وحلوة وتجي 10 قطع سوا. واخر شي وصيته هاي الحمرة، بس مو الي، هاي الممو الميلا، شوفوها نكبسها من جوا ويطلع اللون، شي لون بناتي حلو.